دي سلسلة فيديوهات عن الunlawful presence أو الوجود الغير قانوني هنا في أمريكا، وده الجزء السادس. تعالَ دلوقتي أقول لك حاجة مهمة جدًا، في ناس كتير فاكرة إن أي يوم بتزي بت ب بيقعده الشخص هنا في أمريكا بعد ما الفيزا بتاعته بتخلص، ده معناه إنه بيتعرّض لمشاكل كبيرة أو إنه خلاص ما فيش أمل، بس بأمانة الحقيقة مش كده خالص. الأول لو دي أول مرّة أنت بتشوفني، أنا اسمي أبانوب أمين، محامي مصري وحاصل على ماجستير في القانون الأمريكي، وباذاكر حاليًا للحصول على رخصة مزاولة مهنة المحاماة هنا في أمريكا. عندي شركتي الخاصة VIP US Immigration اللي من خلالها باقوم بمساعدة محامين الهجرة المختلفين في كل الولايات، وشغلي بيشمل مراجعة الأوراق وترتيب المستندات وتجهيز النماذج المطلوبة لكل نوع قضية هجرة وتجهيز ملفات الهجرة بشكل منظم ودقيق. وهدفي إني أساعد المحامين اللي أنا باشتغل معاهم وكل عملائهم وحضراتكم إن القضايا تتقدم صح من أول مرة ونوفر على بعض وقت ومجهود للجميع. دلوقتي خليني أوضح لك كام خرافة كده الناس مصدقاها غلط. أول حاجة، مش كل حد بقى له فترة موجود هنا في أمريكا بعد الفيزا بتاعته يبقى اتحسب عليه الunlawful presence. في حالات كتير القانون بيحميها، زي الناس مثلًا اللي عندها طلب لجوء معلق أو ساري أو الأطفال القُصّر، دول مش بيتحسب عليهم الفترة دي أصلًا. تاني حاجة، العقوبات مش أوتوماتيك، كل حالة بيتم مراجعتها لوحدها، في حاجات اسمها الwaivers ممكن تساعد إنك تتجاوز هذا الموضوع. وآخر حاجة، الوضع ده مش نهاية العالم، في ناس كتير قدرت إن هي تعالج الموضوع ده سواء من خلال الwaivers أو من خلال إنها تعدِّل وضعها للإقامة الدائمة على طول لو كانت هي مؤهلة لكده. المهم في النهاية إنك تتصرف بسرعة وما تسيبش الموضوع يتفاقم منك، لأن كل يوم هيفرق معاك. لو أنت شايف إن الفيديو ده فادك احفظه دلوقتي عشان ترجع له تاني لما تحتاجه، ولو عندك أي سؤال اكتبه في التعليقات وأنا هاحاول أرد عليك في أسرع وقت ممكن. وتقدر تبعت الفيديو ده لأي حد تاني ممكن أنت تكون تعرفه عشان يستفيد بالمعلومة.